السلام عليكم معكم أيوب الإدريسي مهندس دولة وخريج كل من مدرستين المدرسة العليا للفنون والمهن بالدار البيضاء والمدرسة العليا للفنون والمهن بباريس لانسان باري تك. اليوم جيت باش نبارطاجي معكم ليكسبيريونس ديالي ولو باركور ديالي في لانسام ونبارطاجي معكم اوسي لي سبيسيفيكاسيون ديال هاد لو ريزو دي زاري ميتيي وكيفاش كيتميز هاد لو ريزو بارابور ا دوطخ ريزو شنو هما الافاق اللي يمكن لكم ديرو ابخي سوا مورا لانسام ابخي الدبلوم ولا au cours de la formation. Voilà, بقاو معايا ما تمشيو فين غادي نبداو دابا. Alors كيف ما قلت لكم j'ai préparé واحد البتي sommaire comme ça باش نعرفوا شنو هما لي بوين اللي غادي نديسكوتاو aujourd'hui. Alors غادي نبدا بune présentation après غادي ندوز l'expérience ديالي في الباكالوريا موراها البارcours après le baccalauréat comment accéder à l'ENSAM les horizons et في الاخر غادي نسالي des petits conseils pour les futurs bacheliers et les futurs ingénieurs. Alors je me présente أنا اليوم ingénieur في شركة رونو نيسان ميتسوبيشي ou chef de projet. Ou en même temps, je travaille là mon projet de thèse en parallèle مع الخدمة ديالي. Donc c'est brièvement ce que je fais aujourd'hui. والسوجي اللي كنخدم عليه ولا البروجي اللي كنخدم عليه هو الصيانة الميكانيكية ديال لي ماشين de production au sein de l'usine des usines de Renault. Voilà, هادشي الخدمة اللي كندير اليوم. Donc deuxième point c'est mon expérience au baccalauréat. Alors, Anna, j'ai eu mon bac, j'ai eu un bac sciences maths B, où franchement l'expérience كانت pas mal, زعما واخا avec stress ديالها وكلشي mais franchement عاونتني بزاف par la suite. علاش؟ حيت في ملي كطلع supérieur c'est le même méthodologie de travail, le même rythme de travail, le même réflexe. ما كنقولش هادشي باش زعما نحبط الناس ديال بي سي ولا نقول لهم فوالا سا با مي كاع الدراري اللي كيخدموا على لي زيكزو بحال ديما بحال توب اكسيتيرا غادي يعاونهم هادشي من بعد باش ملي غادي يطلعوا سوبيريور غيجيهم الريتم مزيان ساهل عادي ما غاديش يحسوا بالفرق. Donc par rapport à la note كنت جبت 86 15 إلا بقيت عاقل ومونسيون بيان. هاد لا نوت خلاتني ندوز كاع لي كونكور. Heureusement aujourd'hui pour les gens اللي باغيين يدخلوا للانسام c'est plus le cas ما كاينش الكونكور et donc c'est à la fois مزيان وخايب. علاش؟ مزيان حيت خصك تخدم في الباك يعني خصك تضرب على راسك في الباك وفهمتي هذا هو البوان اللي شويه حيت بارفوا في الباك تقدر ما تجيبش مزيان مي الكونكور تخدم مزيان. فوالا هذا هو البوان اللي نيجاتيف وبوزيتيف على فوا. مي داكشي علاش خصكم من دابا تخدموا من دابا تبريباريو من دابا اللي مدير شي ايكول يخدم عليها يجيب مزيان في الباك باش يتحلوا ليه كاع لي بورت يكون عنده ديك البوسيبيليتي ديال انه يدخل فيما بغا ويكمل في اي دومين. الوغ هذه هي ليكسبيريونس ديالي في الباكالوريا. دونك مانتنون غندوز للمسار ديالي من مورا الباكالوريا. الوغ ابخي الباك j'ai passé le concours كاع les concours دوزتهم à part la médecine puisque je voulais pas continuer, je voulais pas faire la médecine, ça m'intéresse pas. Mais voilà, à part ça, en plus d'être sciences maths B, pour les gens qui gagnent sciences maths B, ça va être شويه قاصحه باش دوز الميديسين. علاش؟ حيت خصك تقرا ازيرو حيت ما كنقراوش حنا السيونس في الباك. اي فوالا خاصك تمشي تقرا سيونس ازيرو بوحدك اوتونوم ودوز الكونكور. Et voilà, من مورا الباك درت لي كلاس بريبا انتيغري de l'ENSAM. J'avais plusieurs choix, j'avais l'IAV, l'ENSA, l'UNCG, mais اختاريت l'ENSAM. علاش؟ حيت هي ليكول دانجينيور اللي تقدر تاخد فيها ديبلوم دانجينيور اللي هو عنده اون فالور في مارشي دو ترافاي وبلا ما دوز من لي كلاس بريبا كلاسيك puisque les classes prépa classiques شويه
c'est pas ما عرفتش مي سي با سيغ هما مزيانين مي ماشي تقدر تغطي إلا غطيتي السي ان سي سي مور في لانسام كدوز 2 ans دو بريبا بحال بريبا ام بي غير هو لا ديفيرونس اللي كاينه سي كو في لانسام كاين سيستيم مودولير يعني كتفاليدي باغ مودول يعني كتقرا مثلا لاناليز كتفاليديه صافي كدوز باغ كونطخ سي ان سي ولا في كلاس بريبا كلاسيك خاصك دوز وفوالا كدوز ديكول دي زيكزام نتا هادي وفيغ ا ميزور باش بيان سور باش تفاليدي البروميير اني ديالك لي كلاس مي خاصك تعقل على كاع لي كور بوندون 2 ans على ود السي ان سي حيت تقد تحط لك شي كور من بروميير اني وتحط في السي ان سي وإلا نسيتي عليه هزك الماء فوالا هادي هي لا ديفيرونس من مورا لي 2 ans دو كلاس بريبا درت وفي كلاس بريبا خاصك الكلاسمون صراحه ماشي امبورطون مي الا كلاسيتي كتاخد الشعبه اللي بغيتي زعما وكاين 3 الشعب في الانسام في ديك الوقيته على ليبوك دابا ولاو 5 كاين الهندسه الميكانيكيه الهندسه الكهربائيه والهندسه الصناعيه دابا ما بقاوش دابا تزادوا ولات الهندسه الميكانيكيه الهندسه الصناعيه الالكتروميكانيك الكهرومغناطيسي واش سيبو بحال هكا الذكاء الاصطناعي وعاد لي سيستيم امباركي السيستيم امباركي سي الكتريك جيني الكتريك لو خمسه ديال لي برونش لي صراحه زعما مون بوين دو فيو كان سي بارمي لي ميور شوا اللي داروا في لانسام دو كازابلانكا هي زادوا دي فيليير حيدوا دي فيليير اللي كانوا كيشوماو فيهم الناس بحال جيني الكتريك بور وداروا دي فيليير جيني الكتريك نيس مي بلو سبيسيفيك اللي ولاو لي جون اون فوا كيتخرجوا كيخدموا سي بيان صراحه بور موا انا درت الشعبات الميكانيك على ليبوك حيت هي اللي كانت مطلوبه في السوق والميكانيك شي حاجه اللي كيمانتيريس صراحه كيمانتيريس كيعجبني صراحه نخدم فيها وفوالا في كاتريام ديالي جافي ان بون كلاسمون اي دوكو كان عندي لو شوا انني ندير دوبل ديبلوم بروغرام دو دوبل ديبلوم مع لانسان باري تك جيت هنا درت كملت قرايتي وخديت ديبلوم ديتا ديال لانسام دو كازابلانكا وخديت ديبلوم ديال من عند لي زار اي ميتي ان ماستر من عند لي زار اي ميتي باري تك فوالا دونك دابا ندوزو للبوان اللي جاي اللي هو كومون اكسيدي على الانسان دونك الانسان كيف ما قلت بريسيدامون كندخلوا لها ابخي ان كونكور مورا الباك سي بلو الكا ما بقاش الكونكور تحيد لا الانسان لا الانسان لا الميديسين كلشي تحيد ليه الكونكور دابا ولينا نتبازاو على لا نوت ديال البكالوريا كناخدو 75% من لا نوت ديال الناسيونال و25% من لا نوت ديال ليكزام ريجيونال و ensemble les deux et vers la fin كتخرج لنا واحد لا نوت en se basant على ديك لا نوت غادي بريباري واحد ليست برينسيبال وموراها ليست داتونت الاولى الثانيه الثالثه بحال اللي كانوا كيديروا في الكونكور غير هو دابا بيسكو ما كاينش كونكور دونك غادي يتبازاو غير على لي نوت فوالا هذه هي لا فاصون باش يمكن لك تدخل لانسام tout simplement donc voilà les horizons donc les horizons ديال l'ensemble l'ensemble كتبريباري des ingénieurs arts et métiers اللي خاص تعرفوا باللي un ingénieur arts et métiers c'est un ingénieur اللي عنده الفورماسيون ديال l'ingénieur il est techniquement il est fort techniquement mais en plus de ça c'est un manager عنده داك l'aspect managériel je vous donne un exemple ici en France la plupart des directeurs وحتى les managers sont من les arts et métiers ومعروفين des gens اللي هما compétents لا تكنيكمون ولا من كوتي ماناجيريال يعني كيعرفوا كيفاش يجيريو ان بروجي كيفاش يخدموا ان بروجي حتى يوصل لي زوبجيكتيف ديالو فوالا هذا هو اللي كيجيني هنا بوين فور ديال الفورماسيون ار ميتيي وحتى لي جون فيها il sait comment il se présente il sait comment présenter un projet comment aller convaincre les gens à voilà adopter un projet un projet où des points clés stratégiques je sais pas où je le point mais voilà هذا هو البوان فور ديال الانجينيور ار ميتي لي زوريزون شنو يمكن لكم ديروا ابخي سواء تقدر الا خديتي الباك خديتي الدبلوم ديال الانسام عادي من كازا تقدر تخدم في المغرب الترون بي اس ا رونو
حدث ولا حرج كاين بزاف دي زونتربريز سورتو الفورماسيون ميكانيك ولا اندستريال فهمتي ولا الكتروميكانيك كاملين كاينش مشكل سوا اللي تهزيتي في دي وجيتي لفرنسا سي اوتر شوز كيولي عندك كارير اخر تقد كاع من مورا الدبلوم دير تبريباري دبلوم اخر ياك ولا كاريمون تبريباري الدكتوراه ديالك ولا دير لي دو تخدم وتبريباري دكتوراه en même temps كتسمى كيتسموا لي بروغرام تيفر فرانشمون كيتخلصوا مزيان الخلصة في المغرب كتراوح ما بين 8000 درهم حتى 12000 درهم انجينيور ديبيوتون وفي فرنسا 3 مليون هي باش كيبداو الدراري ديال كندوي على لي لاغي ميتيي باريتيك هادي ماشي كازابلانكا مي سا ديبون عاوتاني كل واحد عاوتاني واش كتعرف تنيغوسي مكتعرفش المهم انت واش طارتك كيما كنقولوا الا عرفتي تبيع راسك سي بيان ما عرفتيش لي غاش ديما كيحاولوا يكراتيو ماكس زعما ينقصوا لك ولا يهبطوا لك الصالير فوالا تعرف كيفاش تقنعهم. Alors, les conseils pour les bacheliers et les futurs ingénieurs. Donc, déjà دويت على ان les bacheliers اللي غيدوزو surtout pour les gens اللي غيدوزو الماتيير سيانتيفيك خصهم ولا كاع حتى لي جون ليتير المهم انا ندوي على لي جون سيانتيفيك خصهم يفوكاليزاو على لي ماتيير اللي عندهم الكوفيسيون طالع فهمتي سيونس مات كونسونطرا على المات فيزيك غادي تدقدقهم خاص تكون ميثودولوجي فهمتي تكون عندك ديك لا méthodologie de travail de rédaction voilà je fais ça je fais ça je fais ça je fais ça étape par étape pour كي يجيك شي ممل كتبوا ليه علاش حيت هادشي لي بروف كيجي يصحح ما يبغيش يفرع راسو ما كيبغيش يفرع راسو يبقى باش فهمتي الا شاف داكشي كلير ورقه نقيه كذا كيصحها بانت ليه بنادم راه كيعربز ليه راه كيدير نابورت كوا ويلوح لك وراه عنده بزاف د الأوراق هذا فهمتي ما كيتسوقش دونك ملي كتكونسونطرا انت على لي ماتيير اللي الكوفيسيون ديالهم طالع سي بيان دونك كضرب النقطة اش كيبقاو لي ماتيير اخرين مثلا لونجلي الفلسفة هادوك لي ماتيير كنقولش لك ما نساهم قرا عطيهم وقيته ديالهم صافي الفلسفة لخص حفظ لي ميثود اللي عندك ودخل الماط لا الماط خص تحفظ لي ميثودولوجي تكون شاد ضابط وفاهم الفيزيك عاوتاني كاين واحد البلان كاين بعض المرات كيديروا دي كيسيون بياج تكون في الاول ديك الكيسيون بياج ماشي ما تقدرش تخرجو خاصك غير تبان لك استوس سواء عندك سواء ما عندكش استوس سواء ديجا شفتيها سواء ما شفتيهاش الا ما شفتيهاش صعيب باش طيح عليك كتاخذك الوقت وانت ما عندكش الوقت حيت ما ننساش الوطني راه كتلعب كونتر الوقت وكونتر لي زانفو اللي خاص تخرج فهمتي يعني ما كاينش هداكا كاين حتى الوقت طاق واش كتفكر دغيا دونك الكونساي ديالي هي نقز مثلا جاك كيسيون صعيبه عرفتيها بانت لك نقزها وهادشي اللي كان وقع نيت في الباك 2014 كان واحد الكيسيون بياج معدخله في الشيمي لي جون اللي نقزوه نجحوا مزيان لي جون ما بقاوش تبلوكاو حتى تشوف راسك ما ساعه نص ساعه المكان ولا واحد الساعه وانت باقي في كيسيون حدا وانت عندك راه هاد السوايع وباقي لك امتحان قدام وصافي كتفشل نفسيا كتفشل ماشي بحال الا افونسيتي كتلقى راسك اومون مخرج 75% ديال الامتحان قالك غاديك لا كيسيون كترجع كتقاتل معاها يا كتخرجها يا كتخرجك المهم جايب لا نوت ديالك فوالا هادي هي الكونساي ديالي اون طونك فيتور انجينيور اش غادي نقول لكم بلي لا نوت ولا شنو كدير انت دابا فهمتي سا غيان افوغ افيك لو موند ديال التعليم العالي علاش ملي غادي تطلع ما كايناش غير القرايه المهم هذه نصيحه وهي النصيحه اللي غادي نقول ما كايناش غير القرايه كاينين لي كلوب وكاين حتى لي سونتر دينوفاسيون كاينين لي فاب لاب لي زيسباس ديال لي ميكر كاين حتى لونتربرونيا سوسيال مع اناكسيس مع الجي ال ام مع ولي فاب لاب مع كاين نيشان فاب لاب كازابلانكا و جو بونس غيكون حتى في الرباط هادو كيخليوك تانوفي يعني كيخليوك تبوسي لي ليميت ديالك في الانوفاسيون كاينه قرايتك هضره بنقيطات على راسك مي او ميم طون دير شي حاجه اون باراليل حيت انا نجيكم من الاخر في لونتروتيان راك انت و20 بحال برومو كيكون فيه 100 واحد كلكم دي زانجينيور شنو الفرق بيناتكم شنو هو الفرق بيناتكم غايقول فهمتي غيشوف لي زاكتيفيتي باراسكولير كيشوفك انت كتانوفي كنتي خدام على بروجي خديتي دي بري كتعرف كيفاش بريزونتي فوالا هذا واحد لو بوين اللي هو مهم بريزونطاسيون كتعرف كيفاش بريزونتي راسك كتعرف كيفاش تبيع راسك هادشي ما غاديش تعلمو في القسم
وفهمتي وبارمي لي زعما صراحة هادشي كندير معاكم كنبارطاجي معاكم ليكسبيريونس ديالي، لي جون اللي طفروا في البرومو ديالي ماشي لي جون اللي كانوا كيكلاسيو هما الأولين، مي لي جون اللي كانوا كيعرفوا يدويو واللي كانوا كيديروا الباراسكولير، بحال قلتي لي جون اللي كيعرفوا يبيعوا راسهم، هادو هما اللي طفروا وهادو هما اللي جابوا دي بون سالير وهادو هما اللي خدموا مزيان وهادو هما اللي غاديين بحياتهم، مي لي جون اللي بقاو ليميتي في هذا هي حتى هما خدموا مي ما كيخدموا عادي فهمتي، يعني كتجي الار اش كتهشرو تهجر حيت ما كيعرفش يدوي هو فور تكنيكمون يعني غتعطيه تحط معاه تكنيكمون ما غتقادش عليه مي ما كيعرفش يدوي ما في كوتي كومونيكاسيون ناقص مي يكون كوتي كومونيكاسيون الار اش ال سون فود كوتي تكنيك ديالك كتشوفها واش كتعرف تكومونيكي واش تعرف تانتيغري شافتك ناقص كتصطم عليك وكتنقص لك من الصالير اي فوالا هادي باغمي لي كونساي اللي كنصح هادشي غيجيو من بعد ماشي دابا بور انستون تكونسونطراو على الناسيونال ديالكم قراو مزيان ضربوا نقيطات صافي ودخلوا مرحبا بكم في الانسام واللي بغى شي حاجه ولا اللي بغى اي معلومه ايوب الدريسي تقدروا تكونتاكتيو مشي يونس الناصح واللي كنشكرو من هذا المنبر حيت هو اللي طلب مني ندير هاد البيت فيديو بور فو صراحه باغمي لي جون اللي كنحيي وكنشكر من هذا المنبر اللي زعما على العين والراس ومهم كونتاكتيوه ومرحبا بكم اللي احتاج شي حاجه راني رهن الاشاره كنتمنى لكم زعما بون كوراج والله يسهل عليكم كاملين ومرحبا بكم في الانسام الى ان شاء الله اختاريتو ديروها سورتو الانسام كازابلانكا وين صراحه انا صراحه ندوزو علينا ما نكذبوش على الله مي بحال كنقول انا بروفيتينا من السيستيم وحاولوا حنا زعما عرفنا كيفاش زعما ندوزو سالكين بحال اللي كيقولوا والحمد لله اaujourd'hui ما ناقصنا حتى حاجه وجيسبر حتى هاد تكونوا نتوما زعما ديروا بحالي وبحال كاع الدراري ديال البرومو ديالي وفوالا نختمها بمرحبا بكم في الانسام واللي احتاج شي حاجه راني راه الاشاره السلام عليكم